السلام عليكم متابعيني، حبيت أشارككم بفيديو جديد وأول واقفين برمضان، تعرفون كنس، غسيل، طبخ، وشاركتكم كل شي، شاركتكم بالكنس، شاركتكم بالغسيل، شاركتكم بالتنظيف، بس الفطور مثل ما شفتوا. أول ما بدينا كنسنا وهنا شبخينا معطر، يصير جو الغرفة حلو وريحته حلوة. وهنا حطيت العدس على النار. احنا نبلش بالفطور ب3 او ب3:30. انتوا امتى تبلشون بالفطور؟ او ب2:00؟ ما نبلش بالفطور على وقت، ما نتأخر بيه. يعني حطيت العلمطة على النار ونلحق للفطور، تعرفون الواحد صايم. وهنا خليت مرق بطاطا، وهنا ماما تحشي كبة التمة. وهنا شوف الكباب شقد حلوات، وهنا كبة قلي، وهنا الفخاذ، وهنا السمبوسة، وهنا كبة العفو البطاطا المقلية، وهنا شينا، وهنا تمر جهزنا، ماما جهزته. وهنا صينية بطاطا ويا شرايح بصل تخبل وتجنن. هذا هو البصل، عليه بابريكا حسب الرغبة ودبس الرمان حسب الرغبة، كل واحد على ما يعجبه. اكو يعجبه حامض، يعجبه كل بشر على ما يعجبه، مالح، حامض، بها بهارات ظاهرة او متوسطة. هاي الصينية تخبل وتجنن، طعمها رهيب، والبصل شرايح يخبل، عبالك صينية مشوية على الحطب، واني شويتها على تنور الكهرب. وهنا السفرة، وسهمكم ألف عافية، وتمنيناكم معانا، ورمضان كريم علينا وعليكم، وينعاد بالخير والبركة والصحة والسلام والأمن والأمان. وهنا حبيت أشارككم مقتطفات. متابعين الغوالي، وهنا شاركتكم غسل الماعين، غسلت الماعين. لازم البشر يصير عنده حماس. وهذا روتين كامل مثل ما شفتوا، روتين طبخ وغسل تنظيف، غسل الماعين، وانا عليه غسل الماعين وعليه الطبخ. اكتبوا لي التعليقات، اشوف من عليها الطبخ ومن عليها الغسل ومن عليها التنظيف. متابعيني احبكم نفر نفر، اكتبوا لي بالتعليقات غسلوا الماعين قبل الفطور، اكو من يغسلن قبل الفطور بس يخلي البلول يعني من الاكل، واكو يجمعهم كلهن ورا الفطور. انتم من يا نوع؟ هنا غسلت الطباخ، ومع الالف الف الف سلامة، وانا احبكم كومات.